أملاح بزح ساعن بزح منقدن قدم نبوتاتنا ونبيات كيرو تزارو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابكالاي مصحاب ساميل معراف عسرتو شمنتي كفقد تشاعتك سافقد عسرتي فقدي عسرتو وربعتي كفقد عسران ربعتن كسافقد عسران حمشتن فقدي سلاسة أبي سولم دما بهاندبت نقلاو داوي تغوانفهم أب بغلي توتي حوخا نبري اتا بغلي دما أب تحت داس عبي دوا أتوت روسوغا أبتي دوا تتحز أمو أب منغو سماين مدرن تلتقليلو ترفع تاتوتي حواز نبرا بغلي دما حلفت إزي زرعي سبعي دما نيو أب نعبي سوليوم أب حدي دوا تلتقليلو إيو إلو نغورو شعو إيو أب مساخا كاراخرسي غزي يبلين بولو سلسة مزرق وسيدو دما أبي سولوم جنابي هيوت أب دوا تلتقليلو خلو نابلبو شختن داوي دما أمانغوتن كلتا أفدقية تقميتو نبري حدا حلاوخا أبزبانة مكاوبيا دايبو أبو دوبالي انت تمتخا بينزغوي سبعي رأي اتحلاوي اي كاس أويعو ننغوس نغورو نغوس دما بينو انت خوينوس بسراس حزي ايو بالي ات سبعي كا نغوي قربي نغوس كار حقيل كا دوبال بلو نسو دما رحقيلو دوبالي كالاي نباب كمزمور داويت مزمور 86 كفقدي حدك سعفقدي شوعته وغزابيهر مسكين دخاني يمو سمعني ملسون حبني بأخايز إمنمو نهوتي كاموت حلوة وأملاخي أباخايز وكلمو ناين باريخا أدحنني ملو معاتنا باخا أوي ألخمو وأملاخي محرني وغزابيهر صلوتينا باخا عرقار لخمو ناين باريخا أحقسني وغزابيهر حيوين نقريتا دلونيخا نباخان زويو كلهم كا بعل عبي محرتيخا ويتاي صلوتي سمع دمسي مهرلاي صنبلو نسخات من لسلي خامو بمعات صباباي كصوعكاي وغزابيهر كابا مالختي نسنا خاز مسل يلبون كم جبرتات كاون زغبري كوتو يلبون سالساي نباب كونجل ماركوس معراف حمشتي كفقدي 24 كسعفقدي 43 شعو يسوس كم بحدش بجالبا نمعدو تساقري بزعبا هزب دما نابو تأكبي أبتغا بحرقا نبري إيايرو سمو حدي كابتو مرحتي بيت صلوتا يهود نابو مصعي مسرعيو خا أبو قرطو دفيو سقدلو قوالي كتموت قريبا لامو من تحويا بهيوت كنبرسي مسيكا إيدكا أمبرلا النابلي أصنعو لمنو يسوس دما مسؤو كده بزو حزبخا سعبو أبزرياون يدفافو نبرو نوخا خبع سرتو كل تعامت أتحيزو دم زفسا سبيتي نبرت نسا بزحات حكايم بزوح تساقيت كلو جنزباون ودت انت خوانني قدداد أمبر أيتقمان بزعبا يسوس مسمعت كدانو تراي انت تنكيخو كحاوية إلا بمعكلتهم هزبي حليفة بدحريو مزيا كدانو تنكيت اتي زفسس نبري دما خا بقصبت دوبلي كاب حماما كم زحويت دما تفلتا يسوس كا شعو كابو حيلي كم زوصي بوشتو تفليتو ناكتوم هزبي قلص إلو منيو كداني سنكف بلي دك مزامورتو دما هزبي كدفافا أكا تري ألوخا تماليسكا جنا منيو سنكفني تبل ألوخا بلوو يسوس دما نزي نجر زيزغبري كرئي نابزرياو تمتي اتا سبيتي جنا اتي أبا عزخوني سلز فلتت بفرهات رعرعنا بلت مسيئا سجدتلو كله اتا حق ون نجرتو نسخا قولي امنتكيا زدحنتكي بسلام كيدي قاب حمان كون حوي بلا يسوس جنازي كزارب كله كابزي جزام
ቤት ጸሎታ ይሁድ ገለ ሰባት መጺኦም ጓልካ መይታ እያ ደጊምካ ስለምንታይ ንመምህር እተትኩሞ በልዎ ኢየሱስ ከዓ ነዚ ዝተዛረብዎ ሰሚዑ ነቲ መራሕ ቤት ጸሎታ ይሁድ ኣይትፍራህ እመን ደኣበሎ ብዘይካ ጴጥሮስን ሓዊ ያዕቆብን ዮሐንስን ሓደ እኳ ዝስዕቦ ኣይፈቐደን ናብ ገዛ መራሕ ቤት ጸሎታ ይሁድ ምስ ኣተወ ከዓ ብዙሕ ጫው ዝብሉን ዝበኽዩን ዋይ ዝብሉን ረአየ ንስኻ ኣትዩ ስለምንታይ ትበኽዩን ጫው እትብሉን እዛ ቆልዓ ደቂሳ እያ ዘላ እምበር ኣይሞተትን በሎም ንሳቶም ከዓ ሰሓቕዎ ንሱ ግና ንኹሎም ኣውፂኡ ነቦ እታ ቆልዓ ነዲኣን እቶም ምስኡ ዝነበሩን ሒዙ ናብቲ እታ ቆልዓ ዝነበረቶ ኣተወ ኢድ እታ ቆልዓ ሒዙ ከዓ ጣሊታ ቁሚ ትርጉማኡ ከዓ ኣትጓል ተንሲ እብለኪ ኣለኹ ማለት እዩ እታ ጓል ድማ ብቕጽበት ተንሲኣ ተዛወረት ዕድሚያ ድማ 12 ዓመት ነበረ ሽዑ ኣዝዮም ተገረሙ ንሱ ከዓ ነዚ ሓደ እኳ ከይፈልጦ ብጽኑዕ ኣዘዞም ዝብላዕ ክህብዋ ድማ ነገሮም እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን